هسه امك من جابتك هم فرحت بيك والله؟ ليش شاش بيه؟ لك انا اعلمك. لك انت هذا راسك بس اريد افتهم شبيه جوزه، لك هم اقرع وهم فقر وهم ما عندك فلوس. لك هو قام يتنمر، دباع وجهك كأنه طبقة مال بيض. اها هيك صارت، حضر عمامك. شقيت الفانينه، شقيت الفانينه. خايف فلشت البيض. انت براسك كأنه بيضه. اخ هيك صارت، مو لك حضر عمامك اليوم نشيلكم من المنطقة كلها. خاب روح، راسك كأنه باكيت مالك انس وتدور طلايب. وخليها ببالك، هذا اسمه الشعوط مو حسين مثل ما انت تسميه. روح راسك كأنه مصاصه مثنى بربع. ما تقدر لي والله. اليوم اطبب السيف بمصارينك. اي صديق. تعال. رضوان محمد ايش قد cute. اي اي. ولك هي كابتن امريكا، وخر عن الحاتف. تواخر كأنك محلبي. اوه. ضربة النمر. وي ما تقدر لي، ابلع. اجي هاي والله عرفت ابو الالف. زربة. نعم نعم للنسوان. ادري انت ما تخلص شحن. شو اسم هاي الحلوة؟ ادري انت جاي تتعارك، جاي تدور نسوان. يا علي دخيلك. بيو بيو بيو. خلينا نشتغل ولك توقف، خلينا نشتغل. بيو. خرب جدك دروح. ابلع. لو بالهدف لو بالنجف. اخ مو عيب عند ابن النعال. هاي شلون سالفة؟ والعباس ولا بيه حيل اروح اجيبنه. ارتاحت الدودة؟ يا الله كانت قرمت وعلي. ما حشا هم اشتريت سيف ابو الالف. عود انت بطل استوك انقلبت. تعال اليوم سوخلت الزلاطة. عود تريد تقتلني كأنك زربة. دروح يمين يسار. اخ شو زين؟ شلون بنت القندرة. اخ لا لا على والديك. لا يا الكعبة فطسنا. ما حبيتك انا، ليش تغدر بيا؟ شاي شنو كيفك؟ غير مرتبط اني. ليش تكذب علي؟ شوف انا ما دافعتك بس لين كابتن ناصر يطقني. يلا دابلي. هو في ما يموتون ذولي. جتي فكرة بالعباس، جتي فكرة ظل لهيهم لهيهم. ضربة السيف ابو ال 500. ابلع. صار بيسهل بعباس ابو فاضل حتى اترو ما يلحق ابي. اللي يريد الحساسية يلقيها بالبايو. لحظة هو راحت. خاب انه بس اخذ هذا اللي بجدي. تعال يا ابوك احرقه. تعال ابو الريح وين ماخذه واخذ. اخر مصور راح يدوس على وجهي. تشغيل وضعية مبابي. ولك يا مبابي تعال العباس. خرب انه هذا جاي ادفع عربانه مال بناء. خرب انه انت منو دزك علي؟ والله انا احب الحلوين. هو غير وجه مساج شنو حلو؟ تطلع مقالب؟ شنو مقالب؟ عندك بطحه هي عربانه. شربنا سبيرش خطيه عندك سيف ابو الالف انا ابوي اشترى له ابو الالفين. دوا خلاش على ابوك. يمين يسار فوق تحت يسار يمين. جاي 16 فرات درايفر انت. دكتور عرنج صاروا علينا ولي المخانيث ما يخافون الله. كان انت غير متحرش ببيتهم، شو تريد مثلا يصفقوا لك؟ اويلي لقيت شلاكنكوف. ولك اسمه كلاشينكوف طيح حظ المدرسة اللي علمتك. اخوان انحصرت كلش ما يصير توقفون العركه. خاب انشب. خاب على كيفك، خليها وراي لا تخاف. اخ ظهري اشتعلالك معود صدق كذب. اعذرني ما جت الشمرة عدله. هلا هوب. اخ يما خاب لو اموت انا ولا هالرفس. قلت لك خليها وراي لا تخاف. هلا هوب. اخ العزيز خو ما صار بيك شيء. حبيت وحده وقمت افكر بالزواج. يلا قوم عالج. ها شنو هاي؟ شنو هاي؟ يلا حبيبي انت وربعك جروا من هنا. لعبانه نفسي توني جاي من التمرين. هذا شماله هذا يحكي صدق. ما نطلع، شو تسوي؟ برا. لا ظل تاكل خرا، قلنا لك ما نطلع، لا تلح. برا هذول ويا من اندقوا اقوى لاعب. وخر عنك جواسم لا طبق. القوة المفرطة. اليوم اصمت اجدادكم. ولكم اشرد هذا يعاف. بعلي الا فلش الماسحه على راسك. لما مال مخانيث. انت شنو مراد على مدار جانا وحدك شو تعال؟ لكم انا على ابوكم لا بطرايبكم لا بالساعة السوداء اللي جيت بيها. هل من مبارز؟ ادري انت شنو مرحب طب تبارزني شو تعال؟ اقوى لاعب اريد. اويلي بوي. هاي ايش بيها العالم تتعارك؟ اويلي فافون. هم زين متتقبل النتائج مال السادس. اليوم اصمت اجداد اجدادك. ولك عوف وخر. تعال اليوم اطيح حظك، انت ما حد يقدر لك بالبيت. واتشا اقوى لاعب اريد. تعال سلم لي على المستقبل. طلع رنج. لا، اخ راسي يما. سقينا حلقة، سقينا حلقة. طلع رنج. صاير هنا يا معودين. اني باتمان ترى. اخوان، بعد يومين للدور الثاني، صدق كذب. اخ يا ابويا، الانفلونزا شقتني شق. اكلنا تبن، فلتأكل التبن يا عبد الكتب. تلعب بوبجي. صار الصدق انسحاب الزلمة الخشنة. اخ. ايش بيه متغير؟ علي حبيبي، انت تاكل خرا وتنشف، ما حد عاطب عليك تجي هنا. عمان وين الطلايب؟ راسي معنجر تقول كبايه. ولك انا ست خنيثة، وين مولي؟ اقوى. لا يما، شنو هذا؟ اعوذ بالله من الانسان الرجيم. ترى رنج ما يبيعون قطع اراضي هنا، والله عجبني البكان. خاب انشب، احنا بيا حال. انا حوقفه بين الجنه وبين النار، كل اللي يدوسنا هو حمار. يما، دكتور عرنج واني. باوعوا لي يا سرسريه يا ما تستحون، ادا انا ظل اعلف بحالك كما اريدكم تصيدون. باوعوا لي هسه، انت تجيب لي مطوع حصان، وانت تجيب لي هايشه وثور، وانت تجيب لي محمد شاع السوداني، وانت نور المالكي. اخ، اعذرني ولفورين. خليها وراي اني ابلع. اخ ولك زعتر، الحقني. طقاني ثلاث مرات. اقول لكم انتم شاربين شي؟ انشب لك مضغوط. تعرفون منو اني هسه لولا؟ يا انت مخترع الباقي الا بالدهن. امريكي. هوب هوب، والعباس انا عراقي. حاشقنك الله كريم حبيبي. احنا زلمة جد جد، الجبل عالي الهد. شلون هاي؟ والله ما ادري. اوقف ولك انت الشرير، ابلع. بشرفك شلون دكتور عرنج؟ والله عمي صاير زلمه ينشد بيك الظهر واخو خيته.